السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الصف الثالث الإعدادي. حبايبي الحلوين، وحشني جدا. عاملين إيه الأخبار؟ رحلة الكفاح والسعي، ولابد إنك تسعى وإنك تعافر وتكمل للآخر. حبايبي، نصيحتي ليكم النهاردة: ليس عليك إلا البلاغ، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وتذكر دايما إن ده كلام ربنا سبحانه وتعالى، سواء كان ليس عليك إلا البلاغ وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وإلى آخر آياته القرآنية الكريمة. فخليك عارف إنك لو في يوم وليت على أمر حد وإن أنت مسؤول عنه في نقل خبرة أو معرفة أو إنك ترشده للطريق الصح، ولقيته ولى عنك أو مهتمش أو مسمعش أو حتى بيحاول ولكن مش قادر يوصل، فخليك عارف إن مش عليك إلا البلاغ، إنك تقول ده صح، ده غلط، امشي هنا، وهو حر. صدقني صدقني صدقني، هتحس بلذة الوصول وهتنسى كل المرار. حضرتك في بداية طريق يعتبر صعب، السنة الجاية هتكون أصعب حاجة بسيطة، بس السنة اللي بعدها هتكون أصعب بكتير. سيادتك انتهز الفرصة من دلوقتي، اتعود على الصعب، اخلق لنفسك صعوبات من لا شيء، ذاكر واجتهد، قوي مداركك أكتر، ذاكر بتعمق في كل المواد، زود إدراكك فوق المادة، وهتلاقي نفسك بقى عندك تطلع في المواد. هتخش السنة الجاية هتزود ده أكتر، تلاقي نفسك في السنة الحقيقية اللي محتاج فيها كل الكلام ده قدرت تحققه بكل راحة. طيب، نعتذر، عندي دور برد، عندي أخبار سيئة، عندي حبة مشاكل، الدنيا مش أحسن حاجة، ولكن زي ما قلت: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. فده اللي مكتوب عليك. فأهلا بالمخاطر، وأهلا بالأحزان، وأهلا بالمشاكل، وأهلا بكل الضربات، وأهلا بكل الصعوبات وبكل العقبات اللي هتقابلك، لأن والله ما تعرف طعم العسل إلا ما تدوق طعم المالح. حضارات أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، خليك عارف إن أمريكا الشمالية عندها حضارة بيقولوا عليها إن هي مهمة، اسمها حضارة المايا، وهي حفظها أسهل من المية حرفيا. طيب، حضارة الإنكا يقال إن هي أعظم في شأنها من حضارة المايا. عشان تبقى عارف، حضارة المايا حضارة الإنكا حطوهم في درس واحد، لأن هي فعليا ملهاش حاجة تتدرس، وفعليا هتشوف وتلاحظ إن هم تافهين جدا جدا. تبقى عارف إن أنت ليك حضارة قوية جدا، حتى لو درست عنها حاجة بسيطة لحد دلوقتي وإن أنت ما خدتش عنها كتير، بس خليك عارف أنت ليك حضارة قوية أوي أوي أوي، وغيرك بيغير منك، وهتلاحظ ده لأنهم في بعض المفارقات وبعض التشابهات، بس أنت بنفسك هتلاحظ إن المنهج نفسه بيقول لك إن الحضارة المصرية أعظم بكتير. خد بالك، لأن نشأت العديد من الحضارات القديمة في الأمريكتين، وأنا قلت لك أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية. حلو أوي. قال لك الكلام ده قبل وصول الأوروبيون بعدة قرون. يعني إيه الكلام ده؟ يعني قبل ما يتم اكتشاف أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية كان في حضارتين موجودين، عشان خاطر أي حد من الجماعة هيقولك هم لما وصلوا وعملوا الحضارتين اللي أنا شايفهم بساط جدا، مع ذلك هينسبوهم قدام، او مع الوقت بيحاولوا ينسبوهم ليهم. خليك عارف ان الحضارتين دول كانوا موجودين من قبل اكتشاف الامريكتين، من قبل وصول الاوروبيون للامريكتين. حلو قوي. قال لك قامت على طبيعة متنوعة، قامت على طبيعة متنوعة. ده اللي ساعد على تنوع الأنشطة الاقتصادية بتاعة حياة الحضارتين دول، بقى عندهم أنشطة متنوعة نتيجة وجود طبيعة متنوعة. مش مهم ده كله، اللي يهمك فعلا هو هم أصلا موجودين فين بالفعل. خد بالك يا حبيب قلبي، لأن حضارة المايا والإنكا هم بس اللي مقررين عليك
الباقي مش مقرر. بس خد بالك، حتى الآن لم يذكر أبدا الحضارة تابعة لأنهي دولة. لو تلاحظ بيقال إن هي تابعة للأمريكتين، أمريكا الجنوبية فيها الإنكا وأمريكا الشمالية فيها المايا، يعني ما حددش دولة بعينها. وده أول دليل على عظم الحضارة المصرية القديمة. الحضارة الفرعونية هي مربوطة باسم مصر. حلو أوي. لكن الإنكا والمايا حتى الآن ملهمش أصل. طيب، قال لك نشأت حضارتي المايا والإنكا. عندك هنا كده دي حضارة المايا اللي موجودة في أمريكا الشمالية، هتلاقيها موجودة على خليج المكسيك، وده خليج المكسيك يا حبيب قلبي. طيب، أنا عندي هنا جبال الإنديز، هتلاحظ إن الجبال ممتدة كالآتي، بس الحضارة اللي هي الإنكا واخدة جزء من شريط الجبال الإنديز. يبقى معنى كده إن الجبال، أو معنى كده إن حضارة الإنكا مربوطة ارتباط واضح بجبال الإنديز. حلو. نيجي هنا، قال لك حضارة المايا الحياة السياسية. يعني أنا هتكلم على حضارة المايا أول حاجة، وهتكلم فيها عن حياتها السياسية. الحياة السياسية عبارة عن إيه عندها؟ تكونت من عدة مدن مستقلة. بص معايا، ركز معايا لأن هحفظها لك دلوقتي لأنها سهلة جدا. أول حاجة، الحياة السياسية في حضارة المايا هي نشأت عن طريق مدن مستقلة، يعني عبارة عن مدن مستقلة كانت تتحالف فيما بينها عند الحاجة. يعني لو في حاجة محتاجة تحالف هيتحالفوا مع بعض، غير كده مفيش أي تحالف بين المدن المستقلة اللي في المايا. طيب، قال لك لكل مدينة جيشها المستقل الخاص. كل مدينة ليها جيش. طب جميل. قال لك وليها ملك. الملك ده بيجمع السلطة السياسية والسلطة الدينية زي فرعون في مصر. حلو قوي. يبقى الحياة السياسية هم عبارة عن مدن مجتمعة أو مدن متحدة؟ لأ، قال لك هم مدن مستقلة، لكل مدينة جيش خاص وملك. الملك بيجمع السلطة السياسية والسلطة الدينية. بس ثواني، المدن المستقلة دي بيتحدوا عند الحاجة. بيتحدوا إمتى؟ عند الحاجة. قال لك كان ينظر إلى الملك باعتباره ممثل للآلهة. الملك كان بيتبص له باعتباره إن هو ممثل للآلهة على الأرض. هنا قال لك كما اعتمد نظام الحكم. نظام الحكم بتاعهم كان معتمد على الوراثة. يعني أنا الحاكم هموت، هيجي ابني يورث بعدي، أو أكبر أبناء الذكور هيورثوا من بعدي الحكم، فأصبح كأنه وراثة. طيب، وكان يساعد الملك في إدارة شؤون الدولة. ركز، الحتة دي مهمة جدا، هتجيلك في امتحان السنة دي إن شاء الله تعالى. ركز وعلم على كلمتي من دلوقتي، إن كان بيساعد الملك في إدارة شؤون الدولة، إنه يساعده في إدارة شؤون البلاد حاجة اسمها مجلس. ماله؟ مجلس، يعني مجموعة إدارة. المجلس ده مكون من النبلاء، مكون من الكهنة بتوع الدين. قال لك مكون من كبار القادة العسكريين. يبقى مكون من كام حاجة؟ مكون من نبلاء، مكون من الكهنة بتوع الدين، مكون من كبار القادة العسكريين. حلو قوي. نيجي للجزء اللي بعده، هنتكلم عن الحياة الاقتصادية في المايا. المايا عندها حياة اقتصادية؟ طبعا. اعتمدت الحياة الاقتصادية في بدايتها على الزراعة المستقلة، الزراعة المتنقلة. ركز معايا عشان قال لك أول حاجة زراعة متنقلة. كالعادة هحفظها لك بعد ما أفهمها لك. أول حاجة، أنا عرفت حاجة اسمها زراعة متنقلة. يعني هزرع هنا، بس ثواني، انا مش بزرع زراعة فعليا، انا بس بتابع الزرع. طلع الثمار خدته كلته، الشجرة فضيت بسيبها وامشي اروح اشوف غيرها يكون بينبت، اقف جنبها اشوفها لو محتاجة حاجة ارعاها، اكمل هوب خلصت اسيبها واشوف غيرها. دي اسمها زراعة متنقلة، اسمها زراعة متنقلة. يبقى اول حاجة كانت الحياة الاقتصادية عبارة عن زراعة متنقلة، بس بعد كده بقى في زراعة مستقرة، بقى في زراعة بالفعل. يعني أنا بقيت قاعد في مكان بزرع فيه المحاصيل بتاعتي، بتابعها وبرعاها وبشيل حشائشها وبحط لها مية.
بتطلع بزرع حاجة غيرها، وهكذا. دي اسمها زراعة مستقرة. ولما استقر هيبدأ تظهر القرى، لأن أنا بزرع فقعدت جنب الحتة دي، هيجي غيري يقلدني، هيشوف حتة جنبي ويزرعها ويقعد جنبها، فبقى في غيري، عملنا قرية، قرية مع قرية مع قرية، وهكذا. يبقى قال لك فظهرت القرى كما زاد اهتمامهم بالتجارة. يبقى الموضوع مش بس بيتكلم عن الزراعة المتنقلة ثم استقرت وظهرت القرى، بقى كمان يهتموا بالتجارة. دول خد بالك أنشأوا الطرق في الغابات. أنشأوا الطرق فين؟ في الغابات. يعني إيه أنشأوا الطرق؟ يعني وسعوا الدنيا، نظفوا الأرض من ورق الشجر والصخر المتناثر على الأرض، وظبطوها ومهدوها عشان يمشوا فيها. الكلام ده فين؟ وسط الغابات. يبقى قال لك أنشأوا الطرق وسط الغابات، وكمان عملوا قنوات مائية. وسيادتك لما أقول لك قنوات مائية ما تفكرش إن هي زي قناة بنما أو قناة السويس، لا طبعا. يبقى كانوا بينشئوا إيه؟ بينشئوا قنوات مائية عشان يسهلوا حركة التبادل التجاري. فكانوا بينشئوا قنوات مائية عشان خاطر يسهلوا حركة التجارة. يعني هي أكبر شوية من المسألة اللي عندك، أيوة، بس برضو مش هتكون زي قناة السويس ولا حتى قناة بنما، لكن هتكون حاجة بسيطة كده. طيب يبقى أنا عندي قلت عملوا إيه؟ أنشأوا الطرق وسط الغابات، وكمان عملوا قنوات مائية لتسهيل حركة التجارة وحركة التبادل التجاري. طيب عملوا إيه تاني؟ قال لك كمان عرفوا الحرف اليدوية زي صناعة الفخار والنسيج. زي صناعة الفخار والنسيج. طيب لن أبرح حتى أصل. ركز معايا. أنا عندي في حرفة يدوية في الحياة الاقتصادية زي الفخار والنسيج. نيجي نتكلم عن الحياة الاقتصادية من تاني. سيادتك هتلاقي نفسك قلت معايا دلوقتي مستر كان في زراعة متنقلة، بقت زراعة مستقرة، بقى في قرى، وكمان عرفوا معاها التجارة، فأنشأوا القنوات المائية وأنشأوا الطرق وسط الغابات. طب ده كله ليه؟ عشان يسهلوا التبادل التجاري. بس هم اقتصروا على كده؟ لا، دول عرفوا الحرف اليدوية، الفخار والنسيج. طيب أنا عندي هنا في حياة دينية. اتسمت الحياة الدينية بتعدد الآلهة. طبعا احنا كلنا عارفين ان الإله هو الله، هو رب واحد، ولكن احنا بنتكلم عن حضارات قديمة جدا قبل ظهور الأديان سواء مصرية أو غيرها. فقال لك اتسمت بتعدد الآلهة. اتسمت بإيه؟ بتعدد الآلهة. قال لك اعتقدوا أن لكل إله دور محدد. الدور ده هو في إله مختص بالمطر، إله مختص بالتزاوج، إله مختص بالرزق، إله مختص بالشر. هو هو عبارة عن شر. هم استغفر الله العظيم رب، هم عندهم اعتقاد يعني بالحاجات دي. فهم عندهم اعتقادات غريبة جدا. قال لك لكل إله دور محدد، لكل إله دور محدد. طيب وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. طيب فصل، مش مشكلة، يفصل، نمسح قديم ونسجل جديد. طيب مش فاكر كنا فين، بس خليك عارف برضو إن عندهم مش بس اكتفوا بإن الإله متمثل في الملك على الأرض، لأ، ده كمان قال لك في تعدد آلهة. وده خد بالك برضو في تشابه مع الحضارة المصرية القديمة، إن كان عندهم آلهة كتير أوي. بس هنا حدد وقال لك إن لكل إله دور محدد. زي مثلا في إله للمطر، وفي إله للشمس، وفي إله للتزاوج، وإله للخصوبة والكلام ده كله. فقال لك في هناك إله المطر وإله الشمس. حلو. قال لك عند وفاة الملوك والكهنة، مش كل الناس، الملوك والكهنة لما كانوا بيموتوا كانوا بيحطوا معاهم في الأهرامات اللي بندفنوا فيها. إلى أهرامات قال يعني كانوا بيبنوا أهرامات. سماها إيه؟ أهرامات كتير. يعني هو في هرم فعلا، مش هنكذب، بس يعني هرمين تلاتة أربعة مش مشكلة، سماها بقى إيه؟ أهرامات. أنت فاهم؟ طيب قال لك عند وفاة الملوك والكهنة كانوا يدفنون
في أهرامات مع مجوهراتهم لاستخدامها في الحياة الأخرى، يبقى عندهم حياة البعث والخلود، يعني هيصحوا مرة أخرى. حلو أوي. أما عامة الناس اللي زيي وزي حالتك، فكانوا يدفنون تحت منازلهم، بيدفنوا تحت البيت بتاعهم برضه مع حاجاتهم الشخصية. بس الفرق بينهم وبين الملك والكاهن ان هما بيندفنوا جوه الاهرامات معاهم مجوهراتهم معاهم حاجاتهم، بس الانسان العادي كان بيدفن تحت البيت برضه معاه حاجته العادية طبعا. طيب نخش على الجزء اللي بعده، الا وهو الحياة الثقافية والعلمية. عندهم بعض الامور البسيطة زي الكتابة. قال لك شعب المايا استخدم الكتابة التصويرية، اللي هو كان بيرسم رموز وشويه حاجات بتدل على حدث معين. قال لك اللي بتشبه الكتابه الهيروغليفيه عند المصريين القدماء. فهو من الاخر قلد المصريين القدماء، بدأ يعمل حاجه اسمها كتابه رمزيه وتصويريه، يعمل شويه رموز وشويه حاجات واشكال عشان توصف لك الحدث. هي بتتكون عباره عن مجموعه من الرموز. حلو قوي. التدوين، قال لك كانوا بيدونون الاحداث المهمه في جدران المعابد. يعني لو في حاجة مهمة قوي كانوا بيسجلوها على جدران المعابد طبعا بالكتابة دي. حلو. طب علم الفلك، هل عندهم علم فلك؟ قال لك يقال إن هم تميزوا بالتقدم ورصدوا حركة النجوم والكواكب. يعني كان عندهم تقدم في الفلك، يقال لك عندهم تقدم في الفلك وإن هم رصدوا بعض النجوم والكواكب زي الحضارة المصرية القديمة. بيقول لك كمان قسموا السنة إلى 365 يوم، جايين إيه ياخدوهم ليها، مش مشكلة سيبها لهم، يعني إيه حاجة يتسلوا بيها. فقال لك تقويم الشهر يعني، أو التقويم السنوي، السنة عبارة عن كام يوم؟ قال لك 365 يوم. طيب هبدأ أتكلم على العمارة والفنون عشان نخش على حضارة الإنكا. قال لك أنا عندي برعوا في العمارة فشيدوا أهرامات ضخمة، بس ركز معايا، شيدوا أهرامات ضخمة بس ما هياش بالضخامة اللي فيها الأهرامات المصرية، فهي أقل ضخامة وأقل دقة. دغري سكة. قال لك وبنوا فوقها المعابد، يعني فوق الهرم معبد، فوق الهرم معبد. طيب قال لك شيدوا كمان قصورا ضخمة للملوك والكهنة، كانوا عاملين قصور كبيرة أو قصر، جمع قصر قصور، فعملوا قصر للملك وقصر للكاهن وإلى آخره. فشيدوا قصورا ضخمة للملوك وللكهنة. كمان شيدوا المراصد الفلكية. مش أنا قلت لك إن هم كانوا بيرصدوا النجوم والكواكب؟ الأماكن دي ليها أماكن مخصصة بيقعدوا فيها يرصدوا حركة النجوم وحركة الكواكب عشان يحطوا التقويم الشمسي أو التقويم السنوي اللي هم عملوه 365 يوم. حلو أوي. هنا قال لك اهتموا بالزخرفة والنقوش، وازدهر عندهم فن النحت، اللي هو ينحت على حاجة. قال لك اللي هي منحوتاتهم كلها كانت عبارة عن حجر وطين، يبقى كانوا بينحتوا على الحجر وكانوا برضو بينحتوا على الطين. خد بالك من أبرز الآثار بتاعتهم الموجودة حتى الآن هرم كوكو لاكان. اسمه إيه؟ هرم كوكو لاكان. هرم إيه؟ تخيل كده هرم اسمه كوكو، فالموضوع فعلا مأساوي قوي أكتر من حياته الشخصية. هنا قال لك هرم كوكو لاكان هو الهرم الأثر الباقي حتى الآن. والله اسم جميل، كوكو لاكان، الهرم الأثر الباقي حتى الآن في حضارة المايا. طيب نيجي على حضارة الإنكا، ده الجزء الثاني، بس ما تشغلش بالك أنت بتاخد المحاضرة كلها مرة واحدة في المنصة. طيب بما إن جينا لحد هنا، فعايز أنبهك إن أي طالب في المنصة، سيادتك أنت في إيدك كنز حرفي. في بعض الأخطاء اللي بتحصل داخل المنصة، زي مثلا يكون ميعاد الامتحان أنا تلاشيته نسيته، ده عشان خاطر كان معيش فريق كامل بيساعدني، لكن الحمد لله من النهارده أصبح الكلام ده موجود. فإن شاء الله تعالى هتلاقي في انتظام في النزول، كل حاجة موجودة في مواعيدها، وهتلاقي الدنيا افضل بكتير. لو قابلتك مشكله في المنصه هتلاقي في التيم المساعد، ابعت لهم، مس مريم موجوده بشكل دائم ان شاء الله تعالى، هتلاقيها موجوده، ابعت لها اي ايضاح اي توضيح اي حاجه تلاقيها موجوده.
هتبعت لها تتواصل معاها وتظبط الدنيا، وهي لو في حاجه ضروريه قوي هترجع لي، وانا بناء على ايه، على الموقف، اما هتدخل في الموضوع او هوصلها الرد وتوصله لك، والدنيا كلها هتكون سهله وبسيطه قوي. بس اياك تنسى ان في تدريب بعد المحاضره هيفتح على طول. حل التدريب ده بيركز على اهم النقط اللي انت لو حليتهم وانت بتشوف الفيديو، بعد ما تخلص الفيديو دخلت على تدريب حليت التدريب، اضمن لك باذن الله تعالى بفضله هو ان انت كده 95% من اللي عليك انت عملته حرفيا. فانت هتخلص التدريب، هتشوف وقعت في ايه، معاك الملف اللي احنا بنشرح منه هتلاقيه موجود، هتعرف تحمله، هتحمله هتذاكر. فانت كنت عارف ايه اللي واقع فيه وايه النقطه المهمه، هتذاكر وانت بتعدم عليها هتفرمها ان شاء الله تعالى. وهتلاقي يوم الثلاث الواجب بتاعك هينزل الساعه 9، ويوم الاربع ان شاء الله تعالى الامتحان بتاعك هينزل الساعه برضه 9. هتكون حليت 3 مرات على الدرس التافه ده، فصدقني باذن الله تعالى انت هتكون فرمت الدرس بالكامل باذن الله تعالى. طيب مستر، الاسئله بتاعت الكتب الخارجيه، حبيب قلبي انا اكيد مش هضحك عليك في حاجه، انا قلت ان في حصص اسئله. هل انا وضحت الحصص امتى؟ لا، انا بخلص الوحده وانت سيادتك بتذاكر وبتراجع وبتمتحن مره واثنين وثلاثه واربعه. بخلص الوحده بيكون في امتحان شامل، امتحان حقيقي. طيب الامتحان الحقيقي خلص، في جزء مهم، حصه حل اسئله الوحده الاولى بتنزل. فسيادتك انت قلقان من ايه؟ اطمن والله المنصه هتبقى احسن واحسن بكتير جدا، بس بهداوه ونتابع اول باول. تمام. عندك هنا حضاره الانكا، ذا انكا سيفيلايزيشن. ردت ردت في سيدي دلوقتي لقيته يعني انا يوم ما اموت في شرقه شاي، ده حتى مش محصله فنجان قهوه. طيب هنا عندك قال لك انا عندي حضاره الانكا نشأت في غرب امريكا الجنوبيه، يعني عند جبال الانديز. احنا عرفنا ان المايا في امريكا الشماليه، في جنوب امريكا الشماليه، ولكن الانكا في غرب امريكا الجنوبيه عند جبال الانديز. حلو قوي. قال لك تتسم بان حضاره الانكا فعلا ده حقيقي عندها نظام حكم مركزي قوي، وده خد بالك اللي ساهم في الاستقرار والتوسع بتاعها. لو تلاحظ ان هي ممتده حلوه قوي، فقال لك ده ساهم في الاستقرار والتوسع مما جعلها اقوى امبراطوريات امريكا الجنوبيه. ده فعلا خلاها ان هي اقوى امبراطوريه في امريكا الجنوبيه. ده كمان كان الحكم بتاعهم زي المايا، كان حكم وراثي. حكم ايه؟ حكم وراثي، يعني كان الحاكم بيموت بيحكم ابنه الكبير او اخوه وهكذا، يعني كان بتمشي بالحب يعني. المهم ركز هنا خد بالك لان دي نقطه مهمه قوي. انت شايف المصاطب دي اسمها مصاطب زراعيه اهي، او اهي اهي، دي اسمها مصاطب زراعيه او مدرجات زراعيه. حلو. هنا بقى قال لك ايه؟ قال لك شعب الانكا ده طبعا دي الحياه الاقتصاديه. قال لك شعب الانكا كان عنده خبره صايعه قوي في الحياه الزراعيه، فنجحوا في انتاج محاصيل متنوعه. ومش ده اللي يهمني، اللي يهمني الحته الجايه. اوقات بعض الدول بيجي لها بعض الازمات، فتلاقي المحصول خسف اتخسف بيه الارض، يعني حرفيا اتبخر نتيجه الازمه اللي موجوده. طيب دلوقتي ايش يضمني ان المحصول اللي معايا الزايد ده لو انا خزنته في بيتي عادي تخزين عادي والباقي منه باظ واترمى، ايش ضمني ان السنه الجايه هلاقي محصول تاني هيجي لي؟ فبداوا يعملوا حاجه اسمها صوامع، اللي هي المخازن بتاعت الغلال بتاعت الحبوب، بيخزنوا فيها الاكل. الحبوب مش الاكل نفسه اللي هو الحب، اللي هو القمح والذره والكلام ده كله. فهم انشأوا المخازن للايه؟ للحبوب، للمحاصيل والحبوب. قال لك بنوا مخازن لتخزين الحبوب عشان طبعا يواجهوا اي ازمات. قال لك ضمانا لتوفير الغذاء في اوقات الشده، لو في ازمه شديده قوي يعرفوا يوفروا الاكل بتاعهم، الغذاء بتاعهم. الشاي واقف في زوري والله. طيب هنا قال لك بالاضافه الى تربيه حيوان اللاما. ركز معايا، حيوان اللاما كان بيستخدموه للنقل، وكمان
كانوا يقال ان حيوان اللاما كانوا بيستخدموه، ده حاجه مش في المنهج عندك، كانوا بيستخدموه كانه حرس ليهم، لان كان في ذئاب وفي حيوانات مفترسه ممكن تاكل باقي الماشيه، فهو كان قوي شويه فكان بيقدر ان هو يتدخل ويمنعهم عن الماشيه، فعشان يحفظ لهم كانه كلب حراسه يعني. فكان الحيوان ده يعني يشبه الجمل، معروف دايما بالبصق، هو بيتف في وش العدو بتاعه لو ضايقه او عصبه او هو نفسه حاسس بالخوف بيتف، وعنده القدره ان هو يجيب كل اللي في بطنه في وش اللي قدامه على بعد 3 متر. فده حاجه ربنا رب يبعدها عنك يا رب خالص يعني. فهو ده اسمه حيوان اللاما، كانوا بيربوه، كانوا بيتعايشوا معاه، وهو عامه حيوان اليف يعني، وبيتاكل يعني هيؤكل. تمام. فقال لك كمان بالاضافه ان هم ربوا حيوان اللاما، وعشان يتغلبوا على الطبيعه بتاعه الارض بتاعتهم ان هي جبليه، قال لك برعوا في زراعه اسمها زراعه المدرجات، اللي هي المصاطب الزراعيه، اللي هو من الاخر يكون الجبل يهيئوه على شكل سلالم مدرجات ويزرعوها، دي اسمها زراعه المدرجات. حلوه قوي. قال لك كمان شقوا القنوات زي اخواتنا بتوع المايه، قال لك شقوا القنوات واقاموا هنا بقى حاجه جديده اسمها جسور معلقه من الياف النباتات. جسور معلقه، عارف انت الافلام بتاعت الكراتين بتاعت المكسيك والحاجات دي كلها، وموجوده برضك عندك في امريكا الجنوبيه، ما اعرفش فين الحاجات دي كلها. تلاقي كده جبل، حافه جبل وحافه هضبه هناك او جبل، وتلاقي فيه جسر متوصل من هنا لهنا في الهواء، وعباره عن اخشاب وشويه حاجات مربوطه بالياف نباتيه خضراء قدامك كده، تلاقيها مربوطه يعني ايه، متحزمه حلو. وتلاقي فيه خشب كده ايه عريض قصد بعضه عشان تعرف تمشي. كانوا بيعملوا حاجه اسمها جسور معلقه زي ما قلت لك، بيوصلوها بحافه لحافه تانية، وكانت بتتعمل من الياف النباتات. حلوه قوي. هنا قال لك شعب الإنكا كمان أبدع في صناعة الأواني الفخارية والمعدنية، كانوا بيصنعوا الفخار وكمان الأواني من المعادن، الذهب والنحاس. من إيه؟ من النحاس ومن الذهب. فكان الذهب متوفر لديهم بكثرة. ليه؟ منطقة جبلية مليانة ذهب ومليانة نحاس، مليانة نحاس، ذهب ونحاس، فكان عندهم دهب كتير قوي. كمان برعوا في نسج القطن، ان هم يجيبوا القطن اللي زرعوه ويحصدوه ويبداوا ان هم ينسجوه، يعملوا نسيج عشان خاطر الملابس والمنسوجات اللي هم بينسجوها. كمان اعتمدوا في المعاملات التجاريه على نظام المقايضه. اي حضاره غالبا كانت معتمده على النظام ده، بس المايه ما ذكرهاش، المايه ما ذكرهاش، بس كانت معتمده على نظام الايه، المقايضه برضه فتره من فترات، بس ما ذكرهاش. ذكر فين؟ في الإنكا، قال لك اعتمدوا في التعامل التجاري على المقايضة. يعني أنا مثلا هديك درس وتديني بطة كل شهر، يعني ماشي، ده اسمه المقايضة. أديك درس تديني وزاية، تديني بطاية، تديني لحمة، تبعت لي جمل، الحاجات دي كلها يعني ده اسمه نظام مقايضة. طيب نيجي هنا الحياة الدينية. هم عندهم حياة دينية برضو، قال لك اتسمت حياتهم الدينية بتعدد الآلهة اللي ارتبطت بالطبيعة. كان عندهم آلهة كتير، برضو كان عندهم آلهة كتير. قال لك وكان الإله الأهم لديهم، أهم إله عندهم هو إله الشمس انتي، هو اسمه كده إله الشمس انتي. يبقى كان عندهم آلهة كتير، بس أهمهم هو إله الشمس اللي هو اسمه انتي. طيب هنا قال لك وكان حكام، بص ركز الحته دي، فاكر في المايه قال لك الآلهة كانوا يمثلون في الحكام على الأرض، يعني الحاكم الملك كان بيقول يعني استغفر الله زي رب، هو ممثل أو بينوب عن الله في الأرض. حلو حلو. هنا بقى قال لك إيه؟ قال لك حكام الإنكا بيعدوا أنفسهم أبناء الإله أو الآلهة، هم أبنائهم، ده من الآخر عشان كله يمشي زي الألف. معلش في الكلمة، لو أنت تخيل كده معايا، يعني تخيل كده استغفر الله العظيم يا رب، إن لو في حاكم ابن إله، ده واسطة تقيلة قوي، حتة تقيلة قوي في البلد، محدش عارف يقول له لأ. فقال لك إيه؟ قال لك كانوا يعدوا أنفسهم أبناء الآلهة مما منحهم مكانة مقدسة. لو انت راجل اعترض ومش تخش الجنه. فده الموضوع يعني كله بساطه يعني. هنا قال لك كما اشتهروا بحفظ اجساد موتاهم، بص الحته بقى التقليد دي، قال لك الناس عندهم اللي تموت كانوا بيحفظوها عن طريق التحنيط.
ايمانا منهم بان في حياه بعد الموت. شوف، تحنيط، ايمانا بالحياه بعد الموت. رقم 2 زي مين؟ زي المصريين. يعني بيقارننا في حاجتين. قال لك بس صراحة التحنيط ده ما كانش بالدرجة والدقة اللي اتعرف بيها المصريين. ما كانش بنفس الدرجة، ما كانش حاجة زينا، كان حاجة عبيطة يعني، ما كانش زينا كده. طيب هنا قال لك هنتكلم على الإنكا في الثقافة والعلوم. حلو. قال لك لم يعرف شعب الإنكا الكتابة التقليدية، اللي هي الكتابة اللي احنا عارفينها دي، اللي هي الكتابة زي اللاتينية وزي الايه، اللي هو الكتابة، وكمان الكتابة التصويرية والرموز. قال لك ولكن تحدثوا ايه؟ تحدثوا لغة اسمها لغة الكتشاوا او الكتشواء. كتشاوا او كتشواء. الكتشواء دي هي لغة كانوا بيتكلموا فيها مع بعض، توارثوها جيل بعد جيل. خد بالك ان نظريا، ودي غالبا على حد علمي طبقت على ارض الواقع، ودي فضيحة كبيرة قوي وشيء قاسي جدا. قال لك جابوا مجموعة اطفال يعني لسه مولودين تقريبا، فرعوهم وايه، يعني اكلوهم وشربوهم وكبروهم، وبيدخلوا اكل يوم بس فقط يوميا، لحد ما لقوا بيتكلموا مع بعض لما كبروا شويه. يعني ممكن يكون في سنك او اصغر منك حاجه بسيطه، بيتكلموا مع بعض ويتشاوروا ويتفاهموا ويتحاوروا، يعني بقى عندهم لغه. طب مين اللي عملها؟ محدش يعرف. هم عن طريق التمرس بينهم وبين بعضهم بقوا عارفين اقول دي يعني لا، وما اي كلمه بقى هم بيالفوا مع بعض. هو اصبح بقى في لغه جديده بينهم، هم اللي فاهمينها فقط، محدش عارفها غيرهم. هي دي لغه. ليه؟ ما هو انت سيادتك خلقت كي تتحدث، هتخترع لغه بدون ما تاخد بالك. هو طفل صغير مع الوقت بقى يقول حاجه على الميه، بيقول لفظ معين انا وانت ما نعرفوش، هو بيقول كلمه ده معناها ميه، هم فهموا بعض وعاموا على عم بعض، واللي بيخترع كلمه جديده الباقي بيقلدوا فيها ويفهموا بعض. الاطفال كده بيفهموا لغه الجسد ويفهموا هو عاوز ايه، فتفهموا مع بعض وتحاوروا مع بعض وحفظوا بعض، بقى في لغه موحده بينهم هم بس اللي عارفينها. يعني اي قوم لو من غير لغه هيبقى عندهم لغه. عشان كده قال لك هم بيتكلموا بلغه اسمها ايه؟ لغه الكتشواء، اللي كانوا بيتكلموها من جيل لجيل، يعني بتنتقل من جيل للتاني. حلو. كان برضو في حاجه اسمها الكيبو. الكيبو دي هي وسيله للتسجيل والعد. عايز اسجل حدث معين او عدد معين او شيء، هجيب مثلا مثال. سيادتك جبت في التدريب اللي بعد الحصه دي، جبت فيه 3 لا قدر الله من 10 هنفخك. التدريب انا عامل له فتله معينه، فتله هو ده اقول عقد كده عباره عن حبال ملونه وعقد وبتاع، ده كده اسمها طريقه الكيبو. فانا جايب فتله لونها اسود، ده كده الفتله بتاعه ايه؟ الطالب اللي هيتنفخ سكه دغري. فانت جايب 3 عقد، يعني انت سيادتك جايب 3، بس انا عملتها بعيد، يعني انت ضايع خالص. معنى كده يا مستر ان 3 هي الرقم العدد، اللون ده اللي هو الحدث نفسه، طب بعيدة دي القيمة او الاهمية، يعني كده يا مستر ان هو لو عايز يعمل عدد هيعمل عقد على قد العقد. ايوه. طب لون الفتلة على حسب الحدث، هو عارف الحدث اللون ده بتاع ايه. طيب القيمة بتاعة العدد، قيمته بتبقى لها علاقة باقتراب أو التعادل؟ بالمسافة. يبقى قال لك إيه؟ قال لك هي وسيلة للتسجيل والعد، بتتكون من حبال ملونة معقودة بطرق مختلفة. قال لك يدل عدد العقد على الرقم، العدد بتاع العقد كم عقدة، ده بيدل على الرقم. تمام. وموضعها قريبة بعيدة، ده بيدل على إيه؟ على قيمته. قيمة الرقم، هل هو له قيمة قوية، يعني الرقم ضخم فعلا، ولا عبارة عن 3، يعني مثلا 30 ولا 3000 ولا 300، هي ماشية في الحدود دي يعني. واستخدموه كنظام رياضي لتوثيق المعلومات. يعني ايه؟ يعني كأنه نظام حسابي كده بيوثقوا بيه المعلومات عشان خاطر يكون متوثقة عشان ما ينسوش. حلو. نيجي هنا قال لك صراحة لم تطور حضارة الإنكا تقويم دقيق زي المايا اللي عملته. المايا طورت وعملت 365 يوم، لكن الإنكا ما عملتش كده. بس الإنكا قدروا يعرفوا لوحدهم الأوقات المثلى للزراعة
والطقوس الدينيه. يعني هم ما عملوش تقويم، بس كانوا عارفين امتى يزرعوا ده وامتى ده، وامتى يعملوا من كل سنه في نفس الوقت الطقوس الدينيه بتاعتهم. ده عن طريق حركه الكواكب والنجوم والشمس. ده عن طريق النجوم والكواكب والشمس قدروا يعرفوا ده. يبقى هم كانوا برعوا في الفلك، برعوا في الفلك. واكبر دليل ان هم كانوا بيبصوا على الشمس والقمر والنجوم ويعرفوا بيها اماكنهم، اماكن تواجدهم، فيعرفوا فتره الايه، الطقوس الدينيه. حلو. نيجي هنا للعماره والفنون. قال لك خد بالك، انا عندي الإنكا برعوا في فن العمارة، فشيدوا المعابد والقصور مستخدمين كتل ضخمة زي اللي تم استخدامها في الأهرامات. صخور ضخمة تم استخدامها بس منحوتة بشكل دقيق قوي. قال لك استخدموا كتل ضخمة مالها من الحجارة نحتت بدقة عالية. حلو حلو. ولا تزال بعض المباني موجودة حتى وقتنا هذا في اليوم ده حتى الآن، زي مدينة اسمها ماتشو بيتشو. مدينة إيه؟ ماتشو بيتشو. وأنا حتى اخترت اللون بتاعها لون البيستاشيو، مش عارف ده لون الحقيقة إيه، بس أنا مقتنع إن هو ده بيستاشيو. انا ما بفهمش في الالوان. فقال لك ايه، عندي دليل على المدن. ده انا عندي مدينه ماتشو بيتشو كانت مبنيه في حضاره الانكا، وهي خد بالك موجوده في دوله بيرو. فين؟ دوله بيرو. يبقى الدليل على انه في مباني مكمله حتى الان في حضاره الانكا هي مدينه ماتشو بيتشو اللي في دوله بيرو. فين؟ في بيرو. بيرو في امريكا الجنوبيه. هنا قال لك ايه؟ قال لك كما اهتموا ببناء الجسور وكمان شق الطرق. فاكر المايا عملوا جسور؟ فاكر المايا عملوا طرق، صح ولا لا؟ وسط الغابات. وكمان اهتموا بشق القنوات. واحنا قلنا من شويه ان الانكا عملت جسور مالها، جسور معلقه مش جسور عاديه. عشان كده قال لك اهتموا بالجسور وشق الطرق وتسويتها، يعني مهدوها للمشي للتجاره. طب ده ليه؟ قال لك لتيسير الاتصال بين اجزاء الامبراطوريه بالكامل. نيجي لاخر حاجه، خد بالك ان في بعض التشابهات بين الحضاره المصريه القديمه وحضاره الانكا والمايا اللي هما حضارتين الامريكتين. حلو. هنا قال لك رغم المسافات الشاسعه بين الحضاره المصريه القديمه، ان بالفعل في مسافه كبيره قوي، دي في افريقيا في اقصى شرق افريقيا، والتانيه في غرب امريكا الشماليه وغرب امريكا الجنوبيه. يعني اي نعم المايه في الجنوب بس يعني متطرفه برضه، مش قريبه. اللي هي في جنوب امريكا الايه الشماليه دي ايه حضاره المايا، ولكن حضاره الانكا في غرب امريكا الجنوبيه على جبال الانديز. طبعا فرق شاسع. قال لك ولكن في تشابه في العديد من الجوانب بينهم، وده بيعكس قدرة هذه الشعوب اللي هو شعب مصر العظيم وشعوب الإنكا أو الأمريكتين. قال لك في الوصول إلى مستوى حضاري متقدم بوسائل متقاربة رغم اختلاف البيئات. إن هم دول قدروا يتقدموا. طبعا المصريين قفلوا العداد، ولكن الإنكا والمايا وصلوا لبعض النقاط المهمة واللي فيها تشابه. يعني هما الاثنين كانوا متقدمين، بس ده اللي هو المصري القديم كان في حتة تانية خالص. طيب هنا قال لك مظاهر التشابه 4 بالتحديد. قال لك أول حاجة العمارة الضخمة. قال لك برعت جميع الحضارات المصرية والإنكا والمايا في إنشاء منشآت ضخمة زي الأهرامات والمعابد والقصور الحجرية الضخمة. ده سواء في مصر أو في الإنكا أو في المايا. طيب إيه تاني؟ المعتقدات الدينية كلهم آمنوا بالتعدد بتاع الآلهة اللي مرتبطة بالطبيعة، واللي كمان بيتم فيها تقديس الشمس. كلهم مقدسين الشمس، واعتبروا الحاكم سواء مصر أو في المايا اللي هم شايفين الحاكم بيمثل الإله على الأرض، أو كمان الإنكا اللي شايفة الحاكم يبقى ابن الإله. قال لك اعتبروهم وسطاء، يعني الحاكم وسيط بين السماء والأرض. كمان اهتموا بالتحنيط عشان البعث والخلود. دي كلها معتقدات دينية. يبقى هم متشابهين أو متشابهين.
ايه تاني؟ قال لك الكتابه التصويريه، قال لك طوروا زي طبعا الايه المايا، قال لك طورت نظم كتابه تعتمد على الرموز لتسجيل تاريخها. تمام؟ كما حدث فين؟ في المايا والحضاره المصريه القديمه. ولكن ما تنساش ان الانكا لم تعرف الكتابه. هنا بقى قال لك ايه؟ قال لك علم الفلك. علم الفلك وضعت هذه الحضارات كلهم تقاويم دقيقه، تمام، لتنظيم حياتها الزراعيه. ويقصد هنا ان حتى اللي ما حطش كان قادر يعرف فين الزراعه، زي مين؟ زي الانكا ما حطش تقويم. واقامه احتفالاتهم الدينيه، برضه الانكا كانت بتحتفل بالاديان وبكل الطقوس الدينيه، ومع ذلك ما كانش عندها تقويم. قال لك وده بيدل على ملاحظه النجوم، يعني تفوقهم في الفلك. يبقى كان عندهم فلك، كان عندهم علم فلك. كلهم كانوا بيبرعوا في مراقبة وملاحظة النجوم والأقمار والشمس والكواكب. كل ده كانوا بيبدعوا فيه. انت كده خلصت الدرس الثاني اللي بيتكلم عن حضارات أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، الإنكا والمايا. عرفت الحضارتين، عرفت كل حاجة فيهم. دلوقتي في تدريب بعد المحاضرة هيبدأ دلوقتي. ركز وحل، وإياك تكسل تقول بعدين، لا حل على طول عشان تعرف انت وقعت في ايه، وترجع تذاكره من الفيديو او من الملف، عشان خاطر الواجب اليوم الثلاث ويوم الاربع ان شاء الله في امتحان. طيب سيادتك على اليوتيوب ما تعرفش حاجة عن اللي بيتم في المنصة، فانت في عرض مغري جدا. بتاخد محاضرة مجانية تعيش كل التجربة حياتك كلها خلال اسبوع تقريبا، لان المحاضرة بتكون بمشملاتها بتاخد اسبوع من الخميس للخميس. كل محاضرة بتنزل يوم الخميس، التدريب بتاعها في نفس اليوم بعد المحاضرة. يوم الثلاث واجب، يوم الاربع امتحان، تاني يوم محاضرة جديدة معاها تدريب. كل الايام كلها بننزل مواعيد ثابتة الساعة 9 بالليل، سواء محاضرات او حتى واجبات او حتى في الامتحانات. ده عشان خاطر سيادتك نكون ضامنين ان انت تكون موجود في البيت عشان تقدر تأدي الواجب او تأدي الامتحان او حتى تتفرج على المحاضرة، فنكون ضامنين باذن الله تعالى ان انت موجود في قلب البيت، مش في درس هنا ولا في مدرسة. طيب لو انت مش مشترك في المنصة، خش اعمل حساب جديد، خش المنصة هتلاقي اشترك الآن، تواصل مع الدعم هيتواصلوا معاك. خش على جروب الواتساب هتلاقي المس مريم هترحب بوجودك بإذن الله، وهتخش لك على طول هتتواصل معاك وهبلغك بالدنيا ماشية ازاي عشان تعمل لك حساب وتاخد فيه محاضرة مجانية كاملة، وتشوف بقى الملف بتاع الشرح، تشوف الامتحان، تشوف التدريب، تشوف شات البوصله اللي هو الذكاء الاصطناعي الذكي اللي بيتكلم معاك ويتناقش معاك ويحل لك مش الواجب عشان ما تبقاش فاهم، بس يحل لك المشاكل الصعبه اللي قابلك في الدراسات او في اي حاجه، بيفسرها لك ويظبطها لك بناء على اسلوبك في التعلم. هو قاعد بيعلمك انت فقط، ده بعيد عن الحصه. طيب فانت عندك ده كله متاح خلال اسبوع بتاخده مجاني. بعد كده بتكسب عرض انا عامله الفتره دي، مش هيدوم قوي، هو كام يوم وهيخلص العرض ده، الا وهو خصم 50% على اشتراك الكورس. اشتراك الكورس حاجه عبيطه جدا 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 فوق الوصف، ده كورس كامل خلال الترم كله، الشرح بالملفات بالمراجعه بكل حاجه، من ساعه ما انت بدات دلوقتي لحد ما تخش تمتحن، كله بنفس الاشتراك اللي انت اصلا واخد عليه خصم 50%، وهو كله على بعضه ما يكفيش حق شهرين من الدرس. فدي حاجه بسيطه جدا، فتوكل على الله وخش وجرب بنفسك عشان تعرف تحمل ملف وتعرف تحل تدريب، تعرف تظبط دنيتك وامورك كلها. طلاب المنصه التدريب دلوقتي هيبدا، توكلوا على الله، ربنا يوفقكم، وسلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.